العراق هو ابو تشيتشو، يعني انسان يهودي، رجال كافر يشرب عرق ساقط، داسوا على العلم العراقي. بس هذا العلم العراقي احبه واموت على هذا العلم العراقي، هذا شرف الي، والما عنده شرف وش تترجى من عنده بعد؟ ابو تشيتشو حتى شرف ما عنده. واول ما طبوا الامريكان طبوا على كردستان الشمال، من طبوا كردستان الشمال صار امان، لان اكثرية باعت اعراضه واحنا للغيره. وبالنسبة اذا تريد تغلط على السيد، السيد الوساخه البلقع اللي يدوس عليه تاج راسك. لو ما سيد علي السيستاني وسيد مقتدى الصدر كان هسه احنا متهجولين، كان بيوتنا كلها راحت، كان فلوسنا كلها راحت، كان متنا من الجوع، كان لحقناك هناك ببلجيكا ما ادري باسرائيل. جيت احكي حكاية بس لو ما اقول اخوان وخوات يشوفون ويشاهدون هذا الفيديو، ما اريد اتجاوز عليك، بس انت ما مربى وما عندك كل اخلاق. مع السلامة وتحياتي لكل شباب اللي يشاهدون. ما اريد like بقناه بلال ستيل، بس اريد اوصل فكرة للعالم، ابو تشيتشو انسان كافر، واي واحد يغلط على دين محمد 100 بسطه رقعه، والله ينعله دنيا واخره اللي يحكي على دين محمد. دين محمد يبقى محمد، ويبقى نبينا محمد، ويبقون اهل البيت، ويبقون اولياء الصالحين.